راهي صافية النت. هيا مهمة، قلنا كيف كلمة وخلي الناس ثاني يطلعوا باش يهضروا. شوف اقسم بالله، يعني شوف عباك باللي الاعتقاد تاعهم هذوك هما عباك هما يتعدوا كيما هكذا، عباك شنو يتعدوا يعني خونه. نقول لك علاش يتعدوا خونه. الاولى راه يشوف هو في المنكر وما راهش ينكر، هذه الاولى. والزوجة يهضر باسم الدين، عباك باللي هكا يقدر يوصل الحاد كبير في البلاد، يوصل الحاد كبير. الالحاد علاش وصل؟ يزيد الحاد راه يزيد. نقول لك علاش صاحبي، نقول لك علاش، غادي نعطيك علاش، نقول لك علاش. عباك الغرب بكري كانوا مسيحيين، دروك ما همش مسيحيين، ما كانش الغرب يامن. علاش ولاو هما علاش ولاو كيما كانوا عايشين كثر منا، كانوا هذوك تاع البابا، دير cagoule، دير cagoule. قارع جي تورتك وهضر، ايه قارع جي تورتك وهضر، كمل. I don't care. قلت لك علاش يوصل الالحاد، غادي يلقاو باللي هادو رجال الدين خوانه، ما ماشي ينكروا، ما راهش الدين ماشي كيما هكذا. الدين يلاك مسلم يعيش راجل ويعيش بقدره، يعيش في بلاده، يكون عنده حاكم شباب يتهلا كيما كانوا بكري الدين، كيما كانوا الصحابة وكانوا، هذا هو الدين نعرفوا حنايا. automatiquement يقدر الشاب تاعنا عباك يشوف الناس كي عايشه برا ويشوف كيفاش يقدر كيما هكذا يلاشي خويا. شكون سبابه؟ سبابه هذاك اللي دعا بالدين، وسبابه اللي حاكمه هو سبابه. هذه خويا العزيز، هذه هي. واللي راه يقول لك انت، اللي راه يقول لك باللي قلع cagoule وقلع، خويا العزيز لو كانت كاينه حرية تاع تكريتيكي الناس، ما يجيش هو cagoule نكريتيكي مسؤول كخدام. قلت نهضر معاهم. شكرا خويا. صح صاحبي، الله يسهل. روح سينوار. السلام عليكم. وعليكم السلام الاخ، تفضل. هاك دير cagoule. خويا بغيت نطرح واحد السؤال. طارع بوسبيكا، طارع دقيقة باش نحمي روحي. سمعتني سينوار؟ إيه، بس سخان عليك، سخان عليك، ها خشي بزاف، خشي بزاف، دير حاجة خفيفة دقيقة، ها خشينا هذيك سخانه. هاي هاي، المهم عطينا كلمة. سخانه سخانه خشينا وتاع الصوف هذا ما عندكش شنو واحد مليح. عندي climatiseur، ما تخافش عليا. عندي climatiseur، ما تخافش عليا. يا صاحبي هذا في الغبرة في الدنيا، دير واحد جديد، دير واحد جديد تاع قلنا كلمة فايده دير واحد، بين وجهك، بين وجهك، بين وجهك. بين زعما هو راجل منا، راجل تلقاه يبوس في اليدين تاع تبون، مقوعر يبوس في اليدين تاع تبون. يا الزح لاعبينها رجال، ولا تلقاه على ال screen، تلقاه على ال screen قاعرينه بالصفحه في العسكر، يدفلوا عليه ويطيحوا له بما يهود راسه. لعبها هنا انا راجل، انا راجل، تقود انت راجل. زحي روح بوز نيقرا، روح تكلم. تو الشعب مدلول يا الرب العالي. حل الميكروفون بوز نيقرا وهضر. اي وصلنا لل niveau تاع بوس اليدين. بوز نيقرا حل الميكروفون وهضر. انت قبيلني بال signal يا رب، ال live ما ولاش يطلع. بوزنيقرا غادي نهبطك عاود اطلع. اللي بغى يطلع خوتي يرسل. تحية تبوان راجل، روح بوس له يديه كيما مغاربة. ياه كنتو تعايروا فيهم، تعايروا فيهم منا، ها ولينا كيفهم. ها الرئيس، ها تبون، تبون زحي. وين وصلنا يا الدل اللي وصلنا له يا الرب العالي. توما رجال ونساء، توما مقوعرين يا الرب العالي. قلبسوا له يديه باش يعطيهم زوج دورو، حاسبين هذوك يصدق عليهم. والله لا شعب مدلول يا الرب. كيف مدنا الثورة الزحي. السلام عليكم. الدين. وعليكم السلام، تفضل. غالي فقط يعني نتمنى راح نتناقش معك يعني بكل احترام ونقادرك وفوق راسي، ماهوش مشكل كشخص، d'accord. نتمنى ما تحبطنيش حتى نكمل كلامي فقط. ما نهبطكش، روح تفضل. معليش. صح، ربي يبارك فيك. اولا الغلطة تاعك الاولى تقول سقد الميكروفون، سقد الميكروفون. معليش ماهوش مشكل، معليش. قلت لك الغلطة تاعك الاولانية راك تقول ولينا كيما المراركه، d'accord. هذا اول خطا. لانه ذاك الشاة لا يقاس به، وتلك يعني حاله شاذة. ماهوش الشعب الجزائري كله باس يتبون، وانما فرد واحد ولا يقاس به. باش تقول ولينا كيما المروك. ما قاطعتكش خويا، الله يرضى عليك ما تقاطعنيش. نقطة بنقطة، معليش خليني نكمل الفكرة تاعي باش ما نخرجوش. اسمع، باش ما نخبطوش في حيط، باش ما نخبطوش في حيط. كاع الولايات من يجي تبون يخرجوا، يخرجوا له كاع الشكيمو. معليش كاع يشكموا، شفناهم. معليش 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 شفناهم كاع يشكموا. هذيك معليش معليش قرب لها سلمت لها على يديه. كون الاخرين، كون قرب ثاني بزاف بني ادم اخرين كان يصرى نفس الشيء. معليش العزيز، معليش معليش خليني نكمل لك برك باش ما انا عباك ولا ما علاش نحب نكمل الفكرة تاعي، parce que لو كان انت جاوبنا على البوسان تاع اليدين، لو كان زدت تقول لي حاجة اخرى نصوتيو موضوع اخر وما كملناش الاولاني. على بالي قلت ما تقاطعنيش فقط، يعني فهمتني صح؟ صح. ذاك هذيك حاله شاذة لا يقاس بها، d'accord؟ باش تقولوا لينا كيما المراركه. ثاني باش تان ما عندناش قانون يقول تبوس اليدين، par contre في المروك قانونيا تبوس اليدين، ما تبوس اليدين تقطع رقبتك، d'accord؟ ومانيش نحكي على الشعب، لانه ليس الشعب المغربي الذي يبوس يد الملك، ما يلحقولوش اصلا. لما يبوسوا يدين الملك هما القضاة، احنا ما عندناش الشيء هذا. اول حاجة وليس الدفاع. خليني نكمل الله يرضى عليك، معليش الله يرضى عليك يا راسي. ثم حنا شغل pire، هما عندهم قانون، هما عندهم قانون بالسيف عليهم، حنا الشتيمة بلا قانون شغل بالسيف. هذه normalement. معليش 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 عايرتنا دروك، عايرتنا. هما عندهم قانون يشكموا بالسيف، عندهم القمع كيما حنا عندنا القمع، بصح حنا ما عندناش القمع، شغل ما دايريناش قانون وسلمنا اليدين. معليش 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 خليني نكمل لك برك الله يرضى عليك. راك قطع فيا وراك ما نكملش الفكرة تاعي وتتخربط عليا. صح، هما عندهم قانون يبوسوا اليدين، وليس الشعب، حاشا للشعب المغربي حاشاه، وانما الفوق هما اللي هما اصلا ما يلحقوش ليه. ونعطيك معلومة فقط للتنويه بالنسبة للمراركه، اذا كان يعني نقول اسمعني مليحة، مانيش نتهم فيك، مانيش نتهمك، وانما نقول لك اذا كان تفكيرك او مشكل تاعك بالنسبة للمغرب هو بوسان اليدين، نقول لك روح دير نواظر خويا، parce que ماهوش هذاك هو المشكل تاع مروك، d'accord؟ صح، مانيش نتهم فيك، انا قلت لك فقط اذا كان في حاله ما كان تفكيرك كذلك. صح، نروحوا للمرحلة الثانية. تتقول لي باسوا اليدين شكيم وكذا. شكيمه كاين حتى في الشركات خويا العزيز، شيء مفروغ منه، d'accord؟ وكل واحد مسؤول على نفسه، كل شخص مسؤول عن نفسه. لسنا خليني نكمل الله يرضى عليك. لسنا ما راكش مسؤول انك تجوجي انسان وما عندكش دور في هذا المشكل انك تجوجي انسان وتقول عليه كذا ولا كذا وكذا. كل شخص يمثل نفسه. انت هنا راك تجمع، هذه اول غلطه راك ديرها، راك تجمع، d'accord؟ صح. بوسه اليدين هذا الرئيس تبون، نقول عليه رئيس لانه رئيس غصبا عني وعنك، هو رئيس جمهورية. نقول لك باللي صديقي العزيز ما قالش الناس روحوا بوسوا اليدي، هما جاو بوسوا اليدي بالمحض الارادة تاعهم. كل واحد يتحمل مسؤوليته هكذا. صح. الثالث بشتان كي تقول لي انت يا الدولة ما الدولة الدولة ما الدولة، خويا العزيز نقول لك كلمات، ونقول لك العصا حقيقة معوجة من الفوق بصح موسخه بالتحت. في السبيطارات ماكش تلقى تبون، في البلدية اللي تخدم لك الكواط ماكش تلقى تبون، الخضار اللي يسرق الميزان ماكش تلقى تبون. يتسمى نهضروا حقيقة. دقيقة بصح علاش les Algériens من يشوفوا فيديو تاع مروكي واحد ولا 10 ولا 100 يبوس في اليدين يروحوا يعايروا كاع المراكم؟ ياك هما ماشي. معليش انا قلت لك ونعاودها لك، كل واحد مسؤول على روحه. تما مين جات فيهم كل واحد normal، بصح مين جات فينا كل واحد مسؤول على روحه. راني واحد من الناس، انا قلت لك، انا جاوبتك، انت تقول les Algériens، انا واحد من les Algériens صديقي العزيز. راني نقول لك باللي المشكل تاع المغرب، خاوتنا المغرب، جيراننا المغرب، ماهوش بوسه اليدين، انت راك مبازي عليها. اذا جات في مشكل انا ما نعايرش المغرب، انا ما نعايرش المغرب، انا نعاير les Algériens اللي عايروا المغاربة. شغل معليش صديقي العزيز، عاير واحد تقول له انتوما تبوسوا اليدين، وصرات عندنا ثاني بوسوا اليدين حنا ثاني les Algériens باسوا يدين تبون. وين راه النفاق هذا ولا؟ صديقي، كل شخص يتحمل مسؤوليته، كل شخص يتحمل العواقب ديالو. انت معليش اسمح لي دقيقة برك، انت نروح لك قد الموضوع اللي راك دايرة، من باش ما نقولكش قد عقلك خاطر نقص نقلل من الاحترام تاعك، لا حاشا ولله، نقول لك قد الموضوع اللي راك دايرة. انت شفت غير هذه، ما شفتش المراة هذيك اللي باس يد الرئيس الفرنسي هذيك، على ما درتش عليها live وطلعت وهدرت عليها؟ ها على ما درتش عليها live هذيك؟ وين باست اليد؟ انا كي المراة باست يد الرئيس الفرنسي ما شفتهاش، هضرنا عليها اخويا، وهذيك في ما شفتهاش، وهذيك قبل كاع ما شفتهاش، شفتها. كيفاش ما شفتهاش؟ نهضر عليها وكون دارتها، وكون زعما كون نديرها موضوع، علاش ما نهضرش عليها؟ نهضر عليها normal، زعما علاش ما نهضرش عليها؟ زعما انا خدام عند فرنسا. هذيك نهضر عليها ولا problème. هذيك touchات موضوعين. لا ما قلتلكش خدام، انا نقول لك فقط علاش ما تكلمتش عليها فقط، هذا ما كان. ما شفتهاش. مش نفهم فيك انا صديقي، والله ما نفهم. نقول لك انا دفاعا عن نفسي ماشي ما شفتهاش. صحيح. في وهران مين جاو هذاك تاع مين بصح كانوا قاعدين يشكموا له. صحيح. لا هو راه يهضر على ساركوزي، ما هو بروحو راه يهضر وما على بالش كاع ويتا. هادي صرات قبل الحراك في ساركوزي. لا على بالي وقتها، وكانت عندي الفيديو وكلش، راه عندي connexion عيانه. هذيك تاع ساركوزي ماهوش ماكرون خويا، ساركوزي وصرات في Alger. سمعتني قلت ماكرون، قلت الرئيس الفرنسي، لم اقل ماكرون. شكون رئيس فرنسي؟ قلت كاع ماكرون، قلت الرئيس الفرنسي بس يدو. المهم لا علينا، حبيت برك نطرق لك الموضوع هذا. اما الموضوع اللي تحكي فيه انت وتقول اصبحنا اكثر من المروك، انا نقول لك راك غلط خويا العزيز، ما راناش كيما المراركه ولا يمثلنا اي شخص، نحن نمثل انفسنا. وجمع انسان دار الشيء هذا خويا العزيز يتحمل مسؤوليته، ليس الشعب الجزائري كله يتحمل مسؤولية الشخص هذا اللي دار الشيء هذا. شاكيب انا نقول لك علاش انا اكثر من المراركه، لاخاطش شغل حنا عندنا رئيس يجي 4 سنين، 8 سنين لا كثر ولا كد، باسوا له يده، عاود يجي له خد اخر يبوسوا له يده يشتيمه، عاود خد اخر يشكموا له. au moins معليش بصح خليني نكمل لك، المغاربة au moins عندهم ملك واحد، الارض هذيك ملكه، ملك كاينين بصح يا اخي العزيز انا نفهم فيك، نقول لك كلام كبير، اسمعني، لا تقارن صديقي العزيز، المقارنة لا يمكن أن تقارن دولة بدولة أو شعب بشعب. أتكلم عن الموضوع تاعك فقط. pire من المغاربة تعايروهم، mais رانا pire عليهم. شكون اللي يعاير المراركة؟ أنا مانيش، أنا عمري ما عايرت المراركة. شكون هذا اللي يعاير المراركة؟ أنت تعاير المراركة؟ سؤال معليش اسمح لي، معليش اسمح لي الله يرضى عليك، أنت راك تعاير المراركة؟ جاوبني برك. أنا لا. تحية الجزائر، راك تعاير المراركة؟ راك تعايرهم؟ ما يعايرهمش. صح، انا ثاني ما نعايرهمش، ونسقسوا الناس اللي في ال commentaire 51 بالك نصهم ما يعايروهمش. هذا كالشات لا يقاس به يا صديقي العزيز. انا ما تهضرليش على الناس اللي تجيب تعاير باش تجلب المشاهدة. هذا ال live على الناس اللي عايروهم، مانيش عليك انت، لا ما تعايرهمش صار خاطيك انت. انا هذا ال live على الناس اللي عايروهم. المهم قلنا بصح علاش انت حصرت واش داروا بعض من الناس في ولاية خنشله، باش ما نقولوش كل خنشله وما نقولوش كل الجزائريين، علاه حشرتهم بالمغرب؟ علاه دخل المغرب في الوسط، هضر عليهم en tant que جزائريين. وخطره اللي فاتت ثاني وين راح تحيا الشعب؟ تبونكم ما راه يروح لمدينة، تشوف الشعب هكا خرج برا تحيا تبون، مبعد عليهم، كون يقرب ليهم، شوف بعد عليهم شفتهم هابلين عليه، كون يقرب عليهم غادي يبوسوا له اليد كيما قرب لهذا المرة وباس لها اليد، زعما شغل من الخطريه اللي شوف الشكيمه في وجههم، هاجين شافوا تبون تحسب كاع شكون شافوا، غادي نجهل ضروري، تحسب كاع شكون شافوا، غادي يقرب لهم شا غادي يديروا هذاك كي قعدوا يديروا غادي يسلموا له على يده، يولوا ثاني شكامين. والله تقول بيتبول يا ربك، تقول بيتبول، عندها الرقبة تقول بيتبول. والله يا خوتي شنو نقول لكم، انا نعرف باللي كل شخص يتحمل مسؤوليته هو، وليس كل الشعب الجزائري يتحمل مسؤوليته واش صرا في خنشله او في اي ولاية كان. اسمع لي باش نوصل ال message نوصلو. انت انت يا ال message تاعك راه وصلتك، تقول كل واحد ربي يبارك فيك. تاعو، كل واحد يتحمل المسؤولية تاعو في عائلة تاعه، في geste ديرة. حنا نهضروا على رئيس الجمهورية، فهمني خويا، ما نهضروا عليه حاجة سهلة. صح، هل رئيس الجمهورية هذا تحكي عليه انت قال لهم بوسوا لي يدي؟ يا اخي الاولى الخطاب تاعو الاولاني قال لهم اتمنى، قال لهم كينغ. السلام عليكم. انت هادو الصوالح كي نشوفوهم ونسكتوا عليهم واش معناتها؟ يعني حنايا les Algérois، وانا ماذا بيا الا كاين شاويه هنا في ال live يطلعوا، لازم ننكروا هاد الامور، ننكروا هاد الامور، ما نسكتوش عليهم، ما نقولوش اودي ça y est صرات و ça y est، لا لازم نسكتوا. هذا هو le but تاعنا حنايا، ما خرجوش الشعب. يا خويا انا نعرف باللي اول حاجة دارها كي دخل رئيس تبون، اول حاجة كي دار رئيس تبون قال لهم نتمنى، قال لهم ماذا بيا كلمة فخامة الرئيس تتنحى، انا رئيس لست بفخامه. يا ودي بركة ما يحشوا لك بالله يا كينغ شاكيم، بركة كينغ شاكيم، بركة ما يحشوا لك بالفرفاره. normalement انت قلتها قارع اليوم تولي قالوا لي دير حساب يا سوف انتخب، قارع ديك تجي تورتك، انت قلتها دروك شغل زدت فضحتنا، قلت لنا تبون ما قال لهمش بوسوا لي يدي وباسوا له، الملك دايرها لهم قانون. شكون اللي pire هنايا؟ شكون اللي pire؟ حنا اللي pire، les Algériens اللي pire، اللي ما دايرين لهم. العزيز معليش الاخر au moins داير لهم قانون، الشعب مغلوب على امره. معليش نقول لك كلمة ونحبط نخلي الناس بالك تهضر parce que اني حكمت الميكرو بزاف، اسمعني. نقول لك كلمة واحدة برك خويا العزيز، اللي حب الذل الله يذله ويزيدوا عليه، هذا واش نقدر نقول لك. لكن نعاود نقول لك باللي ذات الشات لا يتحمل المسؤولية تاع جميع الجزائريين، يعني ماشي حاله شاذة نحكموا نقولوا الشعب الجزائري كاع انتم مرخص وانتم تحبوا الذل وانتم. هذا واش حبيت نقول لك، هذا هو ال message اللي حبيت. صحيت، شكرا كين شاكيب، ربي يخلي لك ولدك ولا ما شكون اللي راه عندك. تفضل سوف انتخب. خويا انا بعثوا لي هذا الحساب، قالوا لي اودي بقى تطلع les gestes، التبور عنده تهجمات، ماذا بكم تبقاو تفتحوا، راهم رايحين يجبدوا له الاختلاس تاع الخليفة ايرويس، ورايحين يجبدوا له تاع الشركة التركية تاع 4 ملايين. مغربي هذا باش تفهم صاحبي، مغربي لا مغربي لا باينة باللي مغربي. اهبط علينا مغربي. ماهوش مغربي تلبساني يا خويا، ما تمنياش عليك. مغربي باين، على تدبر فيا نعرفهم غاير، تلبساني ماهوش مغربي، ماهوش مغربي خويا، مغربي ثاني دمروا فيا، نظلم فيا. دير demande خويا، دير سوف انتخب. قال له انت مغربي زاد قال لي واه هيا هبطته direct. اسمح لي سوف انتخب. تسمعوني خوتي؟ وانا نسمعوك. تحية الشعب، راكم تسمعوني؟ وانا نسمعوك. مالك حزب الشباب direct هبطني يتامن واحد بوصبع. تحية الشعب، دافيد معك، تحية الشعب. انت دافيد هو قال مغربي. عرفتك من لافو، عرفتك من لافو، عرفتك. انا قلت له واه مغربي، ما فهمتنيش، قلت له واه مغربي، هما هكا. واه ما فهمتك. واه شغل قاعد نقندل عليه، انت ما فهمتني. انا مغاربة اليهود، انايا رجعوني مغاربة اليهود، رجعوني مراكشي. انا دافيد هكا ديروا ليها وما هكا، الله غالب. المهم خاوتي انا بعثوا لي هذا الحساب، قال لك راه عنده تهجمات هذا الشهر هذه، هم رايحين يجبدوا له قضية تاع خليفة ايرويس، ورايحين يجبدوا له الشركة التركية تاع 4 ملايين appartement، وقالوا لنا فتحوا عليه les lives ساعدونا زعما باش، وما بقينا ما نعيبوا على العياشه. ça y est مملكة خنشله المتحدة. على غادي نعيبوا ça y est، رحنا كيف كيف دروك، رجعنا كيف كيف. باغي نقول غير هاد الكلمة، بالك كاين اللي يقول لك احنا عندنا عيب، هذه كلمة الشكيمه. الشكامين راهم يستناكم، غادي ترجعوا تسلموا على اليدين يا الشكامين، راهم حابينكم ترجعوا تسلموا على اليدين. صحي سلموا واحد يا كون جيت كيف انا نقطع شواربي، سلم على يد تبون ويا الزحي. مغربي عاود نشوف كاش واحد باقي يقول انا مغربي. ربي يحفظكم خوتي وربي يوفقك حزب الشباب خوتنا الاحرار، تحية الشعب، ربي يحفظك. المهم انا من مراكش، السلام عليكم. فيق ما يعرفش الغاشي هنا، فيق سقليب طلعنا وهبطه. روح اليس. اخي احكي لنا واش صاري في خنشله، واحد ما على بالو والو، واش صاري، واش ولاو؟ تبون راح، تبون راح، بزوا له يديه. الله اكبر، في خنشله هذه، في خنشله. الله اكبر، خلاص راحت الرجله. les Algériens رجال حارين ولاد الشهداء. ها تبون تبون مح زحي. على جيت جزائري، على يا رب العالي، على خاصني nationalité واحدة اخرى اخوتي. شو طفرة دروج، طفرة دروج، زدت في l'Algérie جزائري عربي بصح. حبل. روح اليس، روح اليس، حل الميكروفون وهضر. اي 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 والله لا c'est grave، c'est grave الشكيمه اللي رانا واصلين فيها. انا جزائري، يا جينا جزائري، علاه جينا جزائريين؟ علاه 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 يا الرب العالي.